السلام عليكم. اليوم غادي نقدم لكم ان شاء الله لي شو او كراكلان على كريم باتيسير. الوغ بور لو كراكلان خصنا 40 غرام ديال الطحين الابيض، 40 غرام ديال السكر الاحمر ان بودر، و 35 غرام ديال الزبده. كناخدو لو بور ديالنا كنديروه دون ان بتي سالادي ولا اون بتيت اسيت كروز، كنزيدو عليه السكر الاحمر ان بودر، وكنجيو نميلونجيو تو دوسمون بور بيان انكوربوري، ندخلو مزيان السكر مع في الزبده، غتولي لنا بحال اون بات كريموز بحال هكذا. من بعد كنزيدو الطحين وكنخلطو ميلونج تو دوسمون باش نحصلو ان شاء الله على اون بول دو بات نكملوها بيدينا. Par la suite, كناخدو une feuille de papier cuisson, كنديرو في وسط منها la boule de pâte, و صافي on étale sur une épaisseur de 3 à 4 mm. صافي من بعد كنديروه في الثلاجة حتى نبغيو نستعملوها ونخرجوها. بالنسبة لاباتا شو خصنا 150 غرام ديال الطحين الابيض، الطحين ديال الحلوة، 5 غرام ديال الملحة، 10 غرام ديال السكر سنيدة، 100 غرام ديال الزبدة. البيض خصنا ما بين 180 حتى 220 غرام. هذا هو المشكل اللي في لاباتا شو، كنهضروا بالغراماج بالنسبه للبيض ماشي لونيتي. و 250 غرام د الماء. كنديروا في الكاسرونه الماء، الزبده، السكر، الملحه، ونديروها تغلي. غير تبدا تغلي الغليات الاولانيين كنحيدوها من العافيه، وكنزيدو الطحين وصافي كنخلطو مزيان بمعلقه ديال الخشب حتى غادي تجمع لنا تولي لنا بحال اون بات. خصنا نخلطوها مزيان باش ما تبقاش هذيك الكوارات ديال الطحين. اون فوا لا بات جمعت لنا كنرجعوا الكاسرونه فوق البوطه افو دو، وكنبقاو نشفوها بحال هكذا، نخدموها واحد 2 مينوت. دونك فوالا لا بات كملناها، كنديروها في السالادي وكنجيو نخويو عليها بيضه. هاد ليتاب ديال لا بات شو سي ليتاب لا بلوز امبورطونط. علاش؟ باسكو كيما قلت لكم او ديبي هاد لا بات ما يمكنناش نقولوا نديروا لها 2 زو ولا 3 زو، كيديروا لها 1 اوف بار 1 اوف باسكو شاك اوف عاوتاني عنده ميزان في الشكل، ويمكن لها نستعملوا فيها غير 2 بيضات ونص. دونك كنديروا 1 اوف بار 1 اوف باش او فور اي مزور نشوفوا لا تكستور ديال لا بات واش راها سا سوفي ولا خصنا نزيدوها. فينالمون درنا لها بيان 5 اوف. كما كتشوفوا لا تكستور ديالها راها مزيانه دابا، وصافي دابا غادي ندوزو ان شاء الله او بوشاج. كما كتشوفوا معايا راني درت لا باتا شو dans la poche à douille. je suis en train de pocher doucement les choux. دابا ندير لكم في لو ديسكريبتيف لو نيميرو دو لا دوي اللي كنستعمل او سميتها. احنا خرجنا لو كراكلان كنستعمل لهاد لا دوي اللي كما كانت عندكم بحال هكذا باش اون امبورط بياس افيك. وكناخذوا هذوك لي بو دو كراكلان دابا اللي قطعنا بها وكنجيو نحطوهم فوق لي شو. صافي بور لا كويسون 180 الحراره chaleur tournante 30 دقيقه. Voilà le résultat des choux. J'espère يكون يعجبكم. Prochaine vidéo on fera la crème pâtissière. ما تنساوش تابوناو وكليكيو على جيم.